فإذا كثر المطر وخيف منه الهلكة استحب الاستصحاء كما جاء في حديث أنس: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. وفي الدعاء: اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب، هذا واحد، ولا هدم، اثنين، ولا نصب، أي ليس فيه تعب ومشقة وهلكة. فإن الله عز وجل من قدرته أنه يجعل الفيضان. ما الفيضان؟ كثرة نزول المطر حتى يضر العباد ويضر البلاد.